يا قصي وينك؟ يا اولادي وينكم يا اولادي؟ يا اولادي وينكم يا اولادي؟ انا السبب اللي جبتكم على هاي البلد، انا السبب. لما جبتكم بالطيارة كنتوا نايمين يا اطفالي، وينكم؟ يا ناس يا عالم اللي عم يسمع الصوت، ابوس ايديكم ابوس رجليكم، اجعلوها لله يا عالم. 4 سنوات ماني شايف اطفالي. بعد 3 سنوات الله طعمني الطفل، قالوا لي انتم تمام وضحكوا علينا. لما انولد الطفل من المستشفى سحبوه. يا ناس يا عالم يا مسلمين يا أمة محمد، والله من هذا المبنى 4 سنوات وأنا أقاوم بالقانون، القانون، القانون. هاي السيارات اللي تخطف الأطفال، هاي السيارات. أنا أشدكم يا أخوتي، أنا أشدكم. طول بالك، طول بالك خالي، طول بالك. ما في حدا، وين العرب اللي واقفة حدي؟ ما في غير الثلج والبرد يا أخي. العرب كلهم عم يسمعوك وإن شاء الله ما في حدا، أنا بالبرد بالمدينة المنكوبة ما في غير أنا سوري. إن شاء الله. جابوني لو جابوني على طريق الأمم المتحدة، قالوا لي بدنا ناخذك على بلد الأمن والأمان. 4 سنوات بركت بهاي البلد، 8 شهور، بعد 8 شهور تم بهذا المبنى المنكوب سحب أطفالي مني. وينكم يا وينكم يا أولادي؟ وينكم؟ وينكم؟ أبوس إيديكم، وينكم؟ بس بدي أولادي يا ناس يا عالم، أبوس إيديكم والله العظيم، بس أعطوني أطفالي، أبوس إيديكم والله. درجة الحرارة ناقص 40 تحت الصفر بهاي البلد. قلت الحمد لله بأمان، أنا كيفت انبسطت، قلت أمان. بعد 8 شهور خطفوا لي أطفالي وما عاد شفت أطفالي. أبوس إيديكم يا عرب يا ناس يا مسلمين يا أوروبيين، أنا أجد كل كائن على وجه الأرض يرجع لي أطفالي. آخر طفل بعد 3 سنوات. أخي جورج لا تلومني، بدي أنام هين، بدي أنام فوق الثلج. طول بالك، طول بالك، طول بالك. وين كنت تلعبينهم؟ وين ولادك عمل؟ وين الولاد؟ أطفالي هنا يا ناس يا عالم، كنت أطلع الثلج هون، ألعبهم هون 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 كل مكان. يا ناس يا عالم، أناشد أي دولة أي عربية، أنا بدي أطفالي، أنا أتخيل أطفالي من مكان لمكان. يا الله يا كريم، أناشد أي حدا، أنا بدي أطفالي. ضحكوا مكرابة يا ناس، كنت ألعب أطفالي هون هون، كنت أخذ أطفالي الأربعة هون من مكان لمكان، شالوهم من إيدي. بعد 3 سنين جبت طفل والله العظيم للمستشفى، عمره 5 دقائق. ما نعرف شكله أخوي جورج، ما نعرف شكله والله ما نعرف شكله. أي إنسان يا ناس يا عالم يا هو، أريد أطفالي، بدي أطفالي. بنتي وينك؟ بنتي نلعب.